إذن باش نفهمو مزيان هاد لو cours de mouvement et repos ندوزو quelques exercices d'application. Exercice 1, classifier les trajectoires suivantes dans le tableau. إذن في الأول عندي un ballon de basketball lancé vers un panier. إذن فاش كنرميو un ballon ونتبعو un point du ballon يعني واحد البوان من البالون. إلا تبعنا لي بوزيسيون منين كدوز كنلقاو بان يعني الا درنا هذا الخط اللي كيجمع ما بين هاد لي بوزيسيون كنلقاو هذا كورفيلين. اذا كنقول بان عندها تراجيكتوار كورفيلين. سكيور سور لا نيج. اذا سكيور هو واحد المتزحلق على الثلج. اذا حتى هو كيكون عنده واحد لا تراجيكتوار كورفيلين. فواتور دون ان فيراج حتى هي في الفيراج يعني راه كتبدا تدور لا فواتور. اذا في الفيراج كتبع داك الفيراج. إذن كيكون عندها حتى هي تراجيكتوار كورفيلين. اون فواتور سور اون اوتوروت ريكتيلين. اذا لا فواتور غاده في واحد لوتوروت وهاد الطريق ريكتيلين يعني مستقيميه وبالتالي هاد لا تراجيكتوار ديال اي بوين في هاد لا فواتور راه غادي يكون عندها يعني الا جمعنا ما بين هاد لي بوزيسيون لان التعريف ديال لا تراجيكتوار هو قلنا لا لين اللي كيتجمع ما بين لي بوزيسيون منين دازت واحد النقطه دان كور موبيل اللي كيتحرك. اذا الا تبعنا ان بوين دو لا فواتور غادي نلقى بان عندها واحد لا تراجيكتوار اللي هو ريكتيلين. ان سيربون. اذا ان سيربون بطبيعه الحال حتى هو فاش كيتحرك راه لا تراجيكتوار ديالو كورفيلين. ان بوين دو لا رو دان فيلو. لا رو يعني العجله يعني داك الرويضه ديال واحد البيسيكليت فاش كتكون كدور يعني الا خدينا اي بوين من هاد لا رو راه عندها واحد la trajectoire اللي هو circulaire. De l'exercice 2, complétez les phrases par translation, rotation, trajectoire, mouvement, repos. إذن translation هي الإزاحة, rotation دوران, trajectoire هو المسار, mouvement حركة و repos سكون. Un objet est dit en lorsqu'il change sa position par rapport à un référentiel. يعني فاش كيتبدل البوزيسيون قلنا كنقولوا راه عندنا mouvement. إذن 4 هي mouvement. Et aussi sa position ne change pas par rapport à un référentiel. يعني لما تبدلش la position ديالو par rapport au référentiel كنقول est au repos. هنايا 5. Là d'un corps mobile est l'ensemble des positions qu'il occupe durant son mouvement. إذا داك لي بوزيسيون المواضع اللي كيدوز منهم واحد المتحرك شنو كنسميوهم قلنا كنسميوهم لا تراجيكتوار. رجعوا للتعريف اللي عطيناه في لو كور. اذا هنايا تراجيكتوار غنديرو 3. Lorsqu'un segment AB reliant deux points d'un solide garde la même direction, même sens au cours du mouvement, le solide est aminé d'un mouvement 2. يعني إلا كانت واحد القطعة كتحتفظ على نفس الاتجاه ونفس المنحى شنو كنقولوا في هذه الحالة بأن عندنا un mouvement de translation. Si un segment AB reliant deux points d'un solide ne garde ni la même direction ni sens au cours du mouvement et son trajectoire est circulaire. يعني إلا كانت هاد القطعة إلا خدينا واحد القطعة من واحد المتحرك ولقينا بأنها ما كتحتفظ لا بلا ديريكسيون ديالها بلا بلو سونس وعندها واحد لا تراجيكتوار سيركولير كنقولوا في هذه الحالة بأن عندنا ان موفمون سيركولير. إذا موفمون ان موفمون دو روتاسيون موفمون دو روتاسيون. إذا 2. Exercice 3, Fatima attend à l'étage la cabine de l'ascenseur qui transporte sa sœur Amel. إذا أمل كاينة في l'ascenseur وفاطمة كتسناها في l'étage أنها توصل. Préciser un référentiel pour lequel Amel est au repos. قلنا فاش كنقولوا au repos par rapport à un référentiel راه أمل وهاد الريفيرونسيال اللي غادي نختارو خص la position entre eux ne change pas. وبالتالي شنو نقدو نختارو كوم ريفيرونسيال نقدو نقولو بأن أمل est au repos par rapport à l'ascenseur à la cabine de l'ascenseur. De préciser un référentiel pour lequel Fatima est au mouvement. إذا فاش كنقولوا au mouvement خص la position تغير. par exemple إلا خدينا فاطمة اللي كتسنى في ليطاج راها au mouvement par rapport à Amel. إذا هي راه واخا واقفة ولكن يعني البوزيسيون ما بينها وما بين أمل كيتبدل وبالتالي فاطمة est au mouvement par rapport إذا فاطمة est au mouvement par rapport à Amel. إذا أمل في هذه الحالة هي اللي خديناها لو ريفيرونسيال وفي الحالة الأولى خدينا لا كابين دو لاسانسور هو لو ريفيرونسيال. Exercice 4.
Indiquez le type de mouvement pour chacun des cas suivants. Une porte que l'on ouvre, يعني فاش كنحلو واحد لا بورت غنشوفوا بان tous les points ديال هاد لا بورت راه عندهم واحد لا تراجيكتوار سيركولير. اذا في هاد الحاله كنقول بان راه عندي un mouvement de rotation. tiroir que l'on ferme يعني واحد المجر فاش كنبغيو نسدوه راه tous les points راه عندهم واحد لا تراجيكتوار ريكتيليني ولا خدينا اي سيغمون من هاد تيغوار يعني وحنا كنسدوه اي سيغمون الا خدينا جوج ديال النقاط ودرنا ان سيغمون يعني واحد القطعه بيناتهم غنلقاو بان بوندون الموفمون هاد السيغمون نو شونج با يعني كتبقى باراليل يعني هاد الفيكتور راه نو شونج با ديريكسيون اي دو سونس وبالتالي كنقول في هاد الحاله بان راه عندي موفمون دو ترانسلاسيون ولا بغيت عاد نزيد نعطي لو تيب دو ترانسلاسيون راه غادي تكون ترانسلاسيون ريكتيليني لان شفنا راه كاين ترانسلاسيون ريكتيلين ترانسلاسيون كورفيلين ترانسلاسيون سيركولير. اذا هذا النوع التيب ديال ترانسلاسيون كيتعلق بلا تراجيكتوار دان بوين يعني هنايا الا خدينا ان بوين غنلقاو بان عندها تراجيكتوار ريكتيلين. لي زيغوي دون مونت يعني داك الابره ديال الساعه كتبقى تدور واي بوين خديتها منها راه كنلقى بان عندها واحد تراجيكتوار سيركولير. اذا في هذه الحاله كنقول بان عندي موفمون دو روتاسيون. اذا انطلاقا من التعريف ديال موفمون دو روتاسيون ان اسانسور كي مونت اذا لاسانسور وهو طالع شنو كيدير واحد الموفمون اللي هي دو ترانسلاسيون. اذا ترانسلاسيون علاش قلنا لان اي سيغمون خديتها منه راه غادي نلقاها كتبقى باراليل بوندون الموفمون ولا خدينا ان بوين وتبعنا لا تراجيكتوار ديالها غادي نلقاوها راها ريكتيلين عندها واحد تراجيكتوار ريكتيلين. اذا كنقولوا بان عندي ترانسلاسيون موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين. اون بورت كي كوليس اذا بورت كي كوليس يعني ماشي هي البورت اللي كتبقى تدور اذا هي البورت اللي كيكون اللي كنبقاو نجروها باش نحلوها. اذا هذه راه حتى هي عندها واحد ترانسلاسيون لان فاش كنجروها راه اي سيغمون راه كتبقى يعني كتبقى باراليل بوندون الموفمون. اذا هنايا ترانسلاسيون ريكتيلين. اذا الى لاحظتوا بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس راه هاد لو كور خصك تكون فاهم وضابط داك لي ديفينيسيون يعني عارف شنو هي موفمون دو روتاسيون دو ترانسلاسيون يعني باش فاش يعطيوك واحد ليكزومبل تعرف الاجابه الصحيحه انطلاقا من داك التعريف اللي درتيه في الكور. Exercice 5 trouver un objet par rapport auquel les corps suivants sont au repos يعني غادي نختاروا ان اوبجي اللي غادي يكونوا هاد الاجسام هادو في السكون بالنسبه ليه. نبداو ان élève faisant ses devoirs devant son bureau. اذا هاد l'élève هو au repos par rapport à qui اذا par rapport نقدو ناخدو لو بيرو يعني هاد لو بيرو راه الا خدينا l'élève au repos par rapport au bureau. اذا l'objet ديالنا اللي غادي ناخدوه سي لو بيرو. Un passager d'un ascenseur en mouvement entre deux étages. إذا إلا خديت هاد لو باساجير راه au mouvement par rapport à un étage ولكن راه au repos par rapport à l'ascenseur. إذا لوبجي اللي غادي نختار اللي غادي يكون هاد لو كور au repos par rapport à lui c'est ناخدو l'ascenseur. Comment appelle-t-on l'objet auquel on se reporte pour savoir si l'élève et le passager sont au repos؟ إذا هاد لو كور هذا اللي كناخدو شنو كنسميوه؟ إذا بطبيعة الحال كنسميوه ان ريفيرونسييل ولا كنسميوه ان ريفيرونسييل ولا كنسميوه ان كور دو ريفيرونس ان كور دو ريفيرونس.